ايه السلام عليكم. بون، اليوم توتوريال سبيسيالمون لي ليست بوكس. وشنو هي الليست بوكس؟ يعني ليست ديرولونت، شغل اون ليست فيها بليزيور ايتام، مي ما فيهاش كيما شفنا تشيك ليست بوكس فيها هذاك لو كارو هذاك باش نسيليكسيون. هادي نو اون ليست سامبل، نلقاو هنايا ليست بوكس، صيبوها دراغيوها ديريكتومون لهنا. بون انا برومييرمون نزيد لا طاي تاع باش تبان مليح. فونت نديرها 14. فوالا، نجيب لهنا الليست بوكس هكذا. هذه الليست بوكس عندها لو نيم، عندها توجور ما كاش الحاجه ما عندهاش لو نيم تاعها كيما لي زوتر كومبوزون اللي شفناهم. عندها ليتام هذا هنايا، نجوتيو باغ اكزومبل سي با انا دي نون ولا نقعدو في لو ميم برانسيپ. ليسونس، ماستر، دكتور. هادو هما لي زيتام تاعنا. كي نيكزيكيتيو واش يافيشينا؟ افيشينا هكذا. ستيم ليست ديرولونت نقدروا نخيروا منها اتسيتيرا اتسيتيرا. كيفاش ناجوتيو لي زيليمون ديريكتومون ابارتير دو بروغرام، صادير من هنايا كيما وريت لكم. نجيو لهنايا لا فورم، نقولوا لها فورم شو، هنايا اون شو واسمها كومبو. ماشي كومبو، ليست بوكس 1 بوان ايتمز بوان اد. ناجوتيو بو امبورط هكذايا، برك باش نوري لكم بلي on peut ajouter directement à partir du programme. Voilà, avec le item هذاك il a été ajouté صح. جو بونس هذا هو واش لازم تعرفوا في لي ليست بوكس. دوكا حبيت نديرو ان بتي تي بي ليست بوكس 1 اون item index. فوالا عندها ليتام اندكس، نقدروا نقولوا لها باللي يكون ليتام اندكس تاعها في 3 0، نديرها في 2. في 2 شنو معناتها؟ كي نجيو لهنا 0 ماستر 1 دكتوراه 2، c'est-à-dire il va se positionner في الدكتوراه. voilà, c'est directement positionné في الدكتوراه. صح، نباسيو هدايا، نحيو لو بوت كود هدايا. صح، واش نديرو دوك؟ نديرو نجيبو دو زيديت. ليديت الاول راح يكون فيه لو نو، نجيبو ان اوتر ايديت يكون فيه لو برينون، نجيبو اسمو ان كومبو بوكس راح يكون فيه لاج نو برينون اج. هذا واش نديرو هكذايا. فوالا هكذا، نسيليكسيوني لي دو زيديت هادو، نجي ديريكتومون لتحت، نلقى هنا التكست نفاصيه يروح ديريكتومون. الكومبو بوكس هذا دوك نوريلكم كيفاش نعمرو لاج ابارتيغ من الكود، صادير نعمرو ابارتيغ 18 طون نعمرو حتى ل 50 طون، نوريلكم كيفاش. هادوما نون برينون نجيبو لهم دي لابيل باش تكون حاجه. فوالا، نسميو اللابيل هذا نون، وفي كوبي كولي نون. هنايا نسحقو فوق لو برينون اي لا ميم شوز. هنا نجيبو لو برينون، وهنايا لاج. فوالا، واش نسحقو تاني؟ نسحقو دي ليست بوكس. لو سوجي تاعنا هو على لي ليست بوكس، نجيبو 3 ليست بوكس نحطوهم هنايا. فوالا هكذا، هادي هي تاع لي نون. نزيدو نجيبو اون اوتر، هنا نافيشيو لي برينون، وهنا نافيشيو لاج. فوالا، نزيدو نكبروها شوية تاع لاج. فوالا، نحطوها شوية هكذايا. واش نسينا؟ بيان سور نسينا ان بوطون بين ناجوتيو هاد لي زيلمون هادو. لازمنا ان بوطون هكذايا، نديرولو البلوس باغ اكزومبل اجوتي.
ونزيد على نوترو بوطون نديروها هكدايا، نديرو توت اوتور تاع نديرو له الموا صادير سوبريمي. هنا نسيليكسيونيو لي تام ونكليكيو هنا سوبريميو هاديك لا لين. تو دابور واش لازم؟ بون عندنا هادية دوكا نبدلو لي نايم تاعهم، نديرو لهم دي نايم كي لي ادابتاو ديريكتومون. ايديت نو، هدايا ايديت برينون، هدايا كومبو بوكس سي بي ا نسميه بور لو سي بي اج ولا نكتب ديريكتومون سي بي اج. فوالا هنا لي ليست بوكس ال بي ان pour le list box pour le nom. هنايا LB P pour le prénom. vous êtes libre تقدروا تسميوهم كيما تحبوا، مي سميوهم كيفاش تقدروا من بعد تشفروا لهم ديريكتومون. وهنا سي LBA سي pour l'âge. لي بوطون هادوما تاني نبدلو لهم لي نيم تاعهم. هذا نعطيو اسم اد، وهذا delete سوبريمي. صح كلشي راه واجد. افهم هاد الشغل قلت لكم هادي الاج هاد الكومبو بوكس لازم نعمروه بليزاج، نعمروه من 18 حتى 50 حيتعمر لور دو ليكزيكسيون تاع البروغرام. نجيو لا فون، نجيو هنا لا فون ايفينمون نحطو لتحتها كامل، نروحو الفورم. شوف واش نقولو له. تو دابور كرييو ان فاريابل اي نعطولها اي تيب انتيجر اونتي، ومن بعد هنا لا بوكل فور نقولو لها اي. بيان سور متغلطوش هنا في الدلفي سونسيبل على لاكاس، كي ديرو اي ماجيسكول و اي مينيسكول ماشي كيف داكوغ. هنا نقولو ابارتير 18 ans حتى 50 ans begin end. فوالا واش نديرو اون فا اجوتي داخل كومبو بوكس هاد لي زيتام هادو. دابور نديرو واسمها سي بي، على بالنا بلي اسمها سي بي هاي ليك اج. المكان اللي نروح نجبد نتفكر اسمها ايتمز بوان اد هكذا. داخل واش ناجوتيو لو اي هذاك، كون نديرو الاي وحدو هكذايا. شوف واش يصرا دايزن نيرور. هنا واش يقولنا هنايا اوكي، على بالنا بلي كاينه غلطه. هنا يقولك بلي لو تيب اونتي اي سترينغ ماهوش كومباتيبل، شغل ما نقدروش نافيكتيو نونتي اللي هو لو اي هذا اللي هو نونتي نافيكتيوه الكومبو بوكس اللي تاكسبتي برك يتيب سترينغ. الوغ واش درنا باش نديرو هنايا وي كيما شفناهم في لا فيديو دوزيام جو بونس، كونفيرتينا الاونتي تو سترينغ انت تو سترينغ هي اللي تقدر تكونفيرتينا انت تو سترينغ انتو اس تي ار ماشي انتو سترينغ انتو اس تي ار لو اي. هنايا سي بون كان نيكزيكوتيو البروغرام تاعنا راح نشوفو كامل لي زاج حتى 50 تاني. هنا ويبان سي بي اج واش نديرو هنا على فان واش نقولولها بلي سي بي اج بوان اي تام اندكس ستادير وين بوانتي كال اليمون ولا بوانتي في الزيرو. بوانتي ديريكتومون في الزيرو. وشنو الزيرو اللي تام زيرو تاعنا هو 18 فوالا راح يبوانتي ديريكتومون في 18. دوكا حنا وشنو لو بيت تاعنا ناجوتيو يطاجوتا هنا في الليست بوكس، لاز يجي هنايا، البرينو يجي هنايا، النو يجي هنا، وكي نتكي هنايا جور تبان اون سول لين، تبان هاد لا لين كامل. كي نسيبريمي لنا هاديك لا لين داكو. ستادير وين راهي الخدمه دوكا، وين راهي في لي دو بوطون هادو. نجي للبوطون هذا اد، نجي هنايا واش نقولو راح ديريكتومون ياجوتي ديريكتومون لي زيتام لداخل لي ليست بوكس. ليست بوكس الاولى واشنا ليست بوكس نو بوان ايتمز
بوان اد ناجوتيو واش كاين داخل ايديت تاع لو نون صادير ايديت تاع لو نون بوان تكست باش نجيبو لو تكست هذاك ناجوتيوه داخل ليست بوكس تاع لو نون تاني البي تاع لو برينون بوان ايتامز راك تشوفو كوم سي فاسيل كي تسميو لي كومبوزون تاعكم على حساب ليوتيليزاسيون ايديت برينون بوان تكست هنا البي اج بوان ايتامز انا نعاود نكتبها باش تشوفوا لها سيتو هنايا c'est pas un edit, c'est un combo box. C'est un cb, voilà, cbh.text. هيجي من لو تكست او يجوتو واش كاين تاني اون فوا يتاجوتاو داخل لي ليست بوكس. حنا واش لازم نديرو؟ لازم نفيديو هذوك لي زيديت ونينيسياليزيو لاج فير 18 ans. دا ستادير نديرو edit non point clear, c'est-à-dire il va l'effacer. Edit prénom point clear, il va l'effacer aussi. و cbh هذاك cbh راح نعطيولو الايتم اندكس تاعو نعطيه له 0 صافي il va se pointer vers 18 ans. هذه دونك نتيستيو نديرو بامبورت نديرو هنا مهدي ام او فوالا بامبورت هنا نديرو لاج 23 ans on ajoute voilà t'ajoute في لانين هادية دونك ناجوتيو ان دوزيام ايتم تاني فوالا بلا بلا بامبورت لا كوم سا باش نشوفو برك نوريكم برك ان برانسيب ناجوتيو فوالا شوفو دوكا واش صار وي اجوتا بون هذا الاول اجوتا لتحتاني مي شوفوا كيفاش جا كاين هاد ديكالاج. انا واش حبيت كي نسيليكسيوني هاد ال 23 راح يتسيليكسيونها كامل هكا تجي فلانين هادي ولا كي نسيليكسيونها راح يجي كامل فلانين هادي وفهمي لو برانسيب جا رانا نسيليكسيوني دون زين سولين مي هما دون دي ديفيرون كومبوزون. هادي كيفاش نديروها سي سامبل سي با يعني حاجه كبيره. واش نديرو هذا واش راهو يصرا كي راني كليكي في الكومبو بوكس دوزيام اني حاب واش كليكيت لي تام لي كليكيتو في الاول راح الثاني تكليكا في الدوزيام وفي التروازيام شغل يجي لو بلو هذاك il va se situer dans la même ligne dans les trois colonnes. كيفاش نديرو نجيو لهدايا نروحو ليفينمون تاع اون كليك واش نقولوا له نقولوا له لو ال بي بي تاع البرينون بوين item index il va recevoir la position تاع le lmb تاع le lbn تاع le lb non point item index و تاني le lb age item index تاعو il va recevoir le lb ان اوسي تاع لو نون باسكو رانا في لو نون كي نكليكيو في لو نون كي نكليكيو نيتان في لو نون لي دو زوتر ليست بوكس راح يسيتيو في لا ميم بوزيسيون اللي راهو لو نون فيها ايتام اندكس. هذه هي مي بون هنا ما كملتش الحكايه سي كو صح كي نكليكي هنايا راح يتبوزيسيون كي نكليكي هنا اسكي تبوزيسيوناو لي دو نون لازم مام هنايا نزيد لها لي ميم لو ميم كود اللي درنا هنا مي ماشي كيف نديرو لها هكذا. هنا ورانا في ال بي بي ستادير كي نكليكيو في ال بي بي هنا هذا هو ال بي بي كي نكليكيو في ال بي بي هذا وهذا لازم يكونوا دون لا ميم لين. واش نديرو نقولو هنا لو ال بي ان بوين ايتم اندكس va recevoir la valeur تاع ال بي تاع البرينون و ال بي ا il va recevoir تاني لا فالور تاع البرينون. كي كملنا هنايا لازم نروحو للتاني هذا اون كليك تاعو نقولولو بلي لو ال بي ا باسكو هذا نقولولو بلي لو ال بي ان تاع لو نون ال بي ان تاع لو نون
il va recevoir la valeur تاع le LB تاع l'âge. Ou tani, il va recevoir le LBP تاع le prénom, il va recevoir la valeur تاع l'âge. Ouais. Donc tu fous le principe directement. Ça on a ajouté deux items هكذايا 21 tatati tatata tatata. Voilà, عندي deux items. شوفوا دوكا. Ouais. شو راح يتبوزيسيونا le même positionnement اللي رانا فيه. صح كاين un petit décalage mais bon ça reste تمشي bien sûr. ما راحش تقعد نتا ابوي هكذا راح تكليكي وتيفادي كما يقولوا. دوكا راح نمشيو كيفاش نسوبريميو ان ايتم. كي كليكيو على سوبريمي تسوبريمي منا ومنا لي 3 باسكو لا لين هذيك ما نسحقوهاش لا بيرسون هذيك سي بون. واش نديرو نجيو لهنايا نقولوا له باللي لو ال بي ان بوين delete selected ça veut dire l'élément sélectionné فاصيه ليه ما نسحقوش. في ال بي بي تاني فاصيه ليه delete selected. وفي ال بي age point delete selected. هذا مكان on va effacer les éléments sélectionnés في les list box et c'est logique parce que chaque ligne عندنا une personne. la même chose هنا راح ندير comme ça باش ما نضيعوش الوقت. voilà tatati tatata peu importe là je suis 18 ans حبيت نفاصي هذا تاع 22 ans hop là voilà راح نزيد نفاصي هذا et راح. Et ben c'est la fin de ce tutoriel. Inch'Allah عجبكم الخدمة عجبكم لو توتو. ان شاء الله فهمتوا معنا هاد الليست بوكس وهاد لو بتي تي بي اللي درناه. اذا عندكم دي زيرور ولا ما فهمتوش كاش حاجه بروبوزي لي في لي كومونتير سينو ديروا لنا جيم لا فاد لا فيديو pour continuer ان شاء الله. Allez on va سلام.